صباح الخير، اللهم صل على محمد وآل محمد. جمعة مباركة. اليوم عندنا تمن الدراج. أحد المتابعين طلب من عندي شلون يصير تمن البزل، يقول يعجن عندي وحسوي له الطريقة وإن شاء الله تعجبه. ابقوا ويانا. حناخذ التمن ننقعه. هنا عندنا نقعنا التمن وحنخليه هسه بالجدر مال البزل على المي الفاير. وهنا المي من يفور تديرون الملح عمود يموع الملح وتديرون التمن فوقه، انتظرونا. هسه عندنا المي فار مال التمن، هسه حنبدي ندير التمن نبزله. وهنا عندنا هذا التمن المنقوع، هسه حنذبه على المي الفاير. هنا عندنا بصل وفلفل والمبصرة نجهزهن للتمن احمر. هسه عندنا هنا قام يفور التمن، ورا 10 دقائق نتلمس الحباية، شوية بعد لها، شوية بعد لها. وهنا ورا 10 دقائق هاي الحباية وهذا الشيء تطلع على البخار تستوي. حنوشر هسه. هسه عندنا بصل وفلفل اخضر، فلفل اسود وبهارات سبعة وكمون وزيت ومعجون، حنديرهن بالجدر. هسه بدينا نحمس البصل بالجدر، انتظرونا. وهاي ورا ما بزلنا التمن بهاي الطريقة، هاي الحباية مالته شوية واقفة واقفة، بها قوة. هنا بدينا نحمس بالبصل بالجدر نفسه. هسه عندنا الفلفل الاخضر والفلفل الاسود والبابريكا، البهارات السبعة وكمون، يلا. معجون انتون سنديرها وين ويا البصل والبهارات والهاي عم تنحمس. وهنا عندنا هسه المعجون ينحمس، درنا له مي، بدنا نخليه يفور عم شويه يدخن. وهنا عند زياد يقلي السمك، الله يساعدك زياد على التلوان مال السمك. وهاي عندنا هسه المعجون صار بهاي الطريقه، هذا التقنيه سندير التمن فوقه. هسه نقول بسم الله ودرنا التمن مالتنا، حنقلبه. شوفوا عيني، هذا البزل هيك يصير. هاي اسهل طريقه للتمن احمر ونقطعه، خليه على الدقيقة. بسم الله، نفتح التمن ورا 10 دقائق والتمن بعد ما مقلب بهاي الطريقة، باعوا.